فقد حارب الله وأنكم لمن المقربين الفائزين الذين هم أحياء وعند ربهم يرزقون وعلى من قتلكم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين أتيتكم يا أهل التوحيد زائرا وبحقكم عارف بزيارتكم إلى الله متقرب وبما سبق من شريف الأعمال ومرضي الأفعال عالما فعليكم سلام الله ورحمته وبركاته وعلى من قتلكم لعنة الله وغضبه لزيارتهم وثبتني على قتلهم وتوفني على ما توفيتهم عليه واجمع بيني وبينهم في مستقر دار رحمتك. أشهد أنكم لنا فرط ونحن بكم داخلكم الصلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد.